اقتنع ما تقتنع، ربح السواج الدوس. بقت يمك بعد شو تريد، خليها يم البوصلة بكيف اتجاه الريح. خبير بكل شي واعرف وين ارسيها، او علي خبير بكل شي واعرف وين ارسيها. شوية تعطلت بس هسه فوق الغيم، ما دقيت باب ولا مجديها. وصلت لها بفخر مو مثل بعض الناس، وصل ماي القصص لاطراف رجليها. يم البوصلة بكيف اتجاه الريح، خبير بكل شي واعرف وين ارسيها. شوية تعطلت بس هسه فوق الغيم، ما دقيت باب ولا مجديها. وصلت لها بفخر مو مثل بعض الناس، وصل ماي القصص لاطراف رجليها. وما جازف بعد واربط حمد بحمود، ولا جازف بعد واربط حمد بحمود. انتهت وجهه وقفه مو مال عديها. مزاجي او عاطفي متصدر ومحبوب، هذا انا افتخر شو تسمي سميه.